الصالونات من الافريشة. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد ثلاثة الصالونات ان شاء الله باذن الله، واحد ما يشبه الاخر، لا بالنسبة للعود لا بالنسبة للثوب لا بالنسبة لكل شيء. غتكون ان شاء الله واحد المعلومات بالتفاصيل ان شاء الله بالنسبة للعود وال éponge والخياطه، حيت كاين الناس اللي ما تيشوفوش فيديوهات قبل، مثلا تدخل تلقى هذا الفيديو هو اللي تلقى. تنحاول كل فيديو نشرح فيه بزاف ونعطيك اكثر. ومرحبا بكم اليوم ان شاء الله في مدينة بنسليمان. واول شيء بعدا تحية كبيرة للناس خارج المغرب اللي الثقة ديالهم، اللي يثقوا فينا واخا ما تيحضروا ما والو، والناس داخل المغرب. وخا داخل المغرب بكل صراحة تيجيو الناس تيشوفوا وحضروا، تكون الانسان مرتاح اكثر. ولكن الانسان اللي ما تيكونش حاضر في مدينة اخرى، بدولة اخرى، وهذا وصافي، بكل صراحة شكرا لهم بزاف على الثقة ديالهم. حيت صعيب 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 بزاف الانسان هو في دولة وانت في دولة وتيصيفط avance وغادي تثق فيك، ماشي من السهل. ونتمنى من الله نكونوا عند حسن الظن الناس كاملين، ونكونوا ان شاء الله على المستوى اللي يتمناو فينا الناس كاملين. غنشد ان شاء الله الكاميرا وغنشرح لكم ان شاء الله فيديوهات في الصالونات بجوج ان شاء الله، عاد نهبطوا للثالث لتحت ان شاء الله. الصالون الاول ان شاء الله هو هذا، بلدي رومي بالطرزه بالصم، اللون vert eau. حيت بكل صراحة الكاميرا تظلم الصالون بكل صراحه، حيت الواقع حاجة اخرى، الشوفه مباشرة حاجة اخرى. واخا تشوف قدامي انا دابا في الكاميرا كاين شوية تغيير، زعما تيبان الصالون مع الضو داكشي، الضو صفار وابيض تيبان، ولكن مباشرة بكل صراحة ملي تشوف مباشرة تلقى الصالون مظلوم بزاف. هادشي علاش دابا تنحاول نقرب باش انسان اللون يبان مزيان والعود وكل شيء يبان واضح ان شاء الله باذن الله. بالنسبة لهذا الصالون بعدا الدخلة ديال الدار، هذا الصالون درنا les stores هادو مثل فوتات الكاميرا تبدا تراقص les spots. هنا الدخلة ديال الدار درنا double les stores، double les stores هما هادو، واخا غيتراقص ما عندي ما ندير، ماشي مشكل. هما هادو، نرجع لبلاصتي. double les stores، واحد ب panneau décoratif وواحد بلا panneau décoratif. غنحاول نحط لكم حتى التصاور ديالو في الانستغرام باش يبان لكم واضح اكثر. هذا عود noyer بال chêne، ال chêne bombé ماشي ال chêne carré. ال bombé تيكون الصراحة تعطي منظر اخر، تيكون كله bombé داير وبال noyer. وهاد الشميعات اللي هما plat من الفوق، plat ديالهم ماشي bombé، من الفوق plat ديالهم، هادو كلهم chêne massif وال noyer. هنا درنا côté شميعات والطوابل غيرنا، درنا جوج طابلات كاريات. هاد الكاريات راه في الاول الفيديو راه بان لكم démontables، تيكون الفوق بوحدو وتحت بوحدو، حتى عندك عاد تمونطيهم. والجهة هنا في الدخلة مع كاين الدخلة درنا séparé، درنا les tablettes فيها 50 سنتيم. هاد الطابليت اللي درنا فيها بالجاجه وبالعود noyer. انا دابا علاش نقرب لكم كاميرا بزاف هنا لتحت؟ باش تكون الانسان عنده فكرة على اللون زعما الواقع، ولكن واخا الواقع بكل صراحة ما تطيحوش فيه مع الضوء. من الافضل الشوفه كما قلت لكم، الشوفه راه واحدة اخرى مباشره. هذا الصم 100%، ما كاين لا موزون لا والو، vert eau بال doré الصم. وبالنسبة للطلامط درناهم كلهم matelassé zigzag، matelassé zigzag، ما دخلنا فيهم لا les bandes لا والو. حيت الصالونات اخرين دخلنا فيهم les bandes، مثلا بحال هاد الصالون اللي حدا دخلنا les bandes ديبارات و les bandes، غنشاركو معكم تو في نفس الفيديو ان شاء الله. هذا بهذه الطريقه. واللي بنشرح للناس اكثر ويعرفوا اكثر هو مثلا الصالون المغربي بحال هكا، ماشي تنهضروا على صالون جا صالون هكا وتحط، صالون جا وتحط وصافي، صالون هضرنا عليه في الورقة وصافي جا وتحط. الانسان ما تخدم واحد الحاجة بزاف وتعطي فيها كما تنقول حنا تتحط داكشي اول شيء في الكروكي بحال تتقرا ال maths، تتحط كل حاجة بال minimum وبالسنتيم باش في الاخر تكون عندك نتيجة زوينة بحال هكا، وتكون النظرة هي هذه، لا في الماطله لا في العود لا في كل شيء. وال finition هو اهم شيء، ديما تنقولها بزاف الناس، ال finition ديال الخياطة هو بعدا. الخياطة هي اللي تشكر كل شيء، كل عود مزيان الماطله تجي حتى الخياطة ما كانتش هذيك حتى حاجة ما تتبان هي هذيك، باش نكونوا واقعيين. بالنسبة حتى في الخدادي، في خدي شفتي بالك كنت واقفة ديالهم، واخا هادو ما دايرينش فيهم داك ال éponge تندير واحد الشوف خدي، هادو كلهم fibreboard. الصالونات هادو كاملين غنشارك معكم كلهم fibreboard، داك الكويرات 100%. والخديات تجي واقفة ما تجيش دايرة الكرش. لحت العمارة تاع العمار اللي تعمر ما كان spécial، عمار spécial راه ما غاديش تبان لك سميتو، ما غاديش يبان لك خديه واقفة ومسونطريه وما دايرهش الكرش. راه العمارة تطلع بدورها، ماشي جيو عمر ولا جيو دك خديه وصحابها غتعمر وصافي وتلبسها وتجي مزيانه، ما يمكنش. هذه من ناحية. ومن ناحية ال finition ديال الفرماجات مع الماطله، الفرماجه مع الماطله السنتيم ما كاينش ديال الخوا بين الماطله والفرماجه. هذه تنفتخر بها وتنزيد نفتخر بها في ال domaine ديالي، في الاختصاص ديالي ديال الخياطة. ال minimum ما يكون الماطله لاصقه على الفرماجه كما تتشوفوا معنا. ما. ما كاينش. كاين بعض الماطلات تقدر تخشي يدك بالفرماجه والماطله، ما بقاتش هذيك فرماجه. من الاحسن ما يديرهاش الانسان، يحاول يدير مثلا سداري عادي اللي كانت الفرماجه ما غاتجيش مسونطريه وما غاديش بينك حكا وما غتكونش niveau واحد مع الفرماجه مع الماطله. لحد ما تيكون الماطله matelassée غطر الفرماجه خصك تزيدها couche ديال la ouate، واخا تكون motif ورده بحال هكا خصك تزيدها couche تاع la ouate باش في la forme ديال العلو يبانوا علو واحد، ما يبانش الفرق. ها انتم باش يبان علو واحد ملي تتقلب بيدك هكا ولا في الشوفه كلشي يبان. لحد خدمتي طلامط matelassée والفرماجه خدمتيها التوب عادي فوق الفرماجه، ما تتحط تلقى هابطة بواحد سنتيم ولا سنتيم ونص، تيبان لك اشكال. من طبيعة الحال تيبان لك اشكال. حنا دابا تنشرح لكم هذه المعلومات حتى الناس اللي ما طاحش فرصة باش تخدم عندنا ولا تخدم بلاصة اخرى تكون عارفه معلومات اكثر. واخا غنطول لكم فيديو لحت فيه ثلاثة صالونات، غتكملوا الفيديوهات. الفيديو اللي مهتم اكثر يكمل مثلا الفيديوهات بالتفاصيل والمعلومات ديالهم باش يستافد قبل اللي يمشي يخدم صالونو، يلقى راسو عنده فكرة على الصالون، ماشي مشيتي دفعتي صالون وصافي. ديما تنقول لكم بزاف الناس تيطيحوا في مشكل، تخدم العود بلاصة والماطله بلاصه، ماشي عيب، عادي خدم، ولكن راك خذ فكرة باش لا خدمتي مثلا العود الماطله غتحطها زايدة ب2 سنتيم ولا 3 ولا على حسب ال plinthe. كانت plinthe رخام غدير 3 سنتيم زايدة في الماطله، كان جليج غدير 2 سنتيم. هذا هو الفرق اللي كاين. وبالنسبة للون هذا خليناه طرزه فيها جوج تلوينات، ال doré، ال doré cacheté، ماشي doré doré اللي تنعرفو حنا مصفر، doré cacheté في الورده وفي الزيكزاك هو اللي دخلنا في ال brillant délavé. Brillant délavé من جوج فيه، ماشي مطبوع، هذا من جوج فيه هو اللي عطى هذا ال brillant خفيف. ودخلنا معاه واحد ال carreau matelassé في les petits coussins كاريات وفي الكالدوات القداميين ب les bambous. هاد les bambous، واخا هاد les bambous تقولها بزاف الناس وتنعاود نقولها لهم، هاد les bambous واحد المدة ماشي بزاف تيبداو يطيحوا وحده بوحده، واخا نزيدهم حنا كل spécial لحت ماشي شي حاجة اللي نهضروا عليها نقولوا مثلا لا راه غتبقى سبا ورد، مع المدة تيبداو يطيروا. الانسان لا طاروا غيبدل بلاصتهم cordon ولا حاجة اخرى. هاد les bambous تنقول لكم انا، هاد les bambous باش تكونوا واقعيين، يقول لك انسان تخدم هكا تخدمهم مع المده، بخصوص الوليدات الصغار اللي تيجيو عندهم وليدات داكشي ضروري تيطيروا. تنقرب الكاميرا فوق تبدا التراقيس مع les spots، تنحاول نهبط الكاميرا تحت. هذه من ناحية الكاريات دخلنا فيهم deux faces. هاد الكاريات هما deux faces، face carreau فيه شوية الموزون. هذا ال matelassé اللي تيتباع طالع ماشي تتصاوب، هذا تتصاوب بالماكينه، هذا في ال verre or. وهذه درناها كلها délavé brillant. وال coin فرماجه باش يبقى يبان ال face، ديما تنديرو خديه فيها 35 حتى 40 سنتيم باش يبقى يبان ال face ديال الفرماجه بحال هكا. وهاد الجهة هنا حتى هي نفس الشكل. واخا هكاك ملي تناخذ العبار حنا بعدا خدينا العبار على الحيط بعدا، كاين بعض المرات هاد ال mur bas، حيت نقولوا حنا الحيط mur bas تيكون قصير، لا كان قصير ما خاصش الفرماجه تكون فوق منه يولي يبان الدار ديال العود، خصها ديما الفرماجه تكون قل. هذا الحمد لله جا شوية كبير، جات الفرماجه وبقات l'espace ديال 10 سنتيم اللي بقات هنايا، جا صالون زوين بكل صراحة. انتم واخا تنشكركم انا بزاف وبكل صراحة شكرا لكم بزاف الناس اليوتيوب على التعاليق ديالكم الزوينة والناس اللي خدمت معاهم قبل، وما تنساوش مثلا المعاملة يتعامل معاهم وتزيدوا تشكروا تخلوا التعاليق ديالهم تزعموا ناس اخرين يخدموا معنا. والله بكل صراحة شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. هذا صالونات complet بترياتهم بكل شيء ليهم، ب les rideaux ديالهم، بالعود، بالزرابي، بكل شيء. ولكن كاين تفاصيل ومعلومات بزاف اجي نقول لكم كل شيء مثلا في الزرابي والتريات كيفاش نتعاملوا فيهم، غادي يكون فيديوهات طوال غادي يكون مملين. بنحاول نشرح لكم هادشي الشيء الاخر. اي استشاره واي معلومة راه التليفون صفاء الله يجزاه بخير راه تجاوب على الناس كاملين وتعطيهم استشاره وتعطيهم معلومات كاملة وواضحه. غنرجعوا نسيدي ندوزو لهاد الصالون الاخر باش ما نطولش عليكم. هاد الصالون الاخر هذا 3D، صالون noyer 3D. حتى هنايا هاد الطبقة درنا فيها كلها noyer بال chêne massif، ما دخلش الصباغه، noyer بال chêne. دخلنا هذا 3D، درنا شوية فيه لمسه بلديه لحتى 3D بلديه ماشي رومية 100%. الا كانت رومية تيكون واحد partie صغيرة ديال 3D بحال هكا وتكون شي ال وتكون طويلة. هادو حتى في الطابلات درناهم 3D باش جات فيه لمسه بلديه moderne، لمسه بلديه ولكن moderne، ماشي لمسه بلديه 100% اللي تعرفوا نتوما الاول بلدي 100%. هذا حتى في التلميطه ديالو، في خياطو، في كل شيء. وهذا التوب طرزه بال matelassé بالصم، matelassé بالصم، الصم بوحدو هذا. وبالنسبة للاتواب الناس تيبغوا يسولوا على التواب، تبارك الله ما شاء الله درب عمر كل شهر منافسه على الجهد والاشكال والاتواب بجد ثمن مناسب. بكل صراحة التواب تلقاهم بجد ثمن مناسب، وديما كما تقول لكم كل كان ساعة من العام لعام تنقولوا راس العام تيتبدلوا الاتواب، دابا راه ولا كل شهر شهرين تبارك الله ما شاء الله تيجيو اشكال جداد وعند جميع المحلات. علاش تيقول لك عثمان ماك ما تدير لنا التوب؟ اخويا لا جيت ندير التوب، لا اختي لا ندير التوب بزاف. باش ندير التوب اكثر من 100 زواقه تدور في درب عمان، وكل زواقه تضرب شهر، شهر ونص، شهرين، تخرج جديد عليها. من الافضل انا تبقى اختصاصي في العود، الماطله، الخياطه، الكماليات المهمين. بحال قلت المهمة الصعبة تخليها ليا انا. والتوب راه من ما خديتي راه التوب موجود، وكل زواقه دابا الحمد لله تلقاها في جميع حالات ثلاثه. كاين منافسه وكاين اشكال وكاين بزاف الحوايج. كتبقى كدا هذا توبي بوحدي ولا انا هادي ولا كاينين اتواب بكثرة في درب عمر ومغلا. دابا حتى من غير درب عمر تواب موجودين وزعما بثمنات مناسبين، وكاين كل شهر شهرين كاين الجديد الحمد لله. هذه ناحية. بالنسبة هنا ال rideau هذا صالون كبير فيه 9 المتر في الطول، 9 المتر في الطول، درنا فيه ثلاثة les rideaux. هذا ب deux panneaux décoratifs، وهذا الاخر ب deux panneaux décoratifs، وهذا في ال face خليناه بالطرزه بلديه بوحده فقط. علاش؟ باش الناس باش يسولوك علاش ما درتوش فيه les panneaux décoratifs. les panneaux décoratifs علاش ما درناش فيه؟ انا نقرب لكم. كاين واحد ال fondu اللي هنا في الحيط الفوق، لا جينا هذا تا هو صغير فيها 2 متر و40، لا جينا نديرو فيه double panneau décoratif، واخا ما تيبانش لكم مزيان مع التليفون تتراقص مع اشعه ديال الضوء، لا جينا نديرو فيه كله مثلا panneau décoratif، غير بالك الصالون مشارجي بزاف. بكل صراحة يجي مشارجي ما غاديش يعجبك. انا تنعطيك مثلا في الاول الشكل والاختيار كيفاش يجي، على ماشي تعطي انا من ذوقي ولا تنعاون نشوف الذوق. تنقول الانسان عطيني انت مثلا واحد الشكل اللي بغيتي والذوق اللي بغيتي باش نتفقوا على واحد النتيجة اللي تكون زوينة في الاخر. انا ماشي غنشكركم راسي، 22 عام ديال الحرفه، 22 عام ديال الحرفه، راه بديت من كما تقولوا حنا من ال finition، من الاول تشد الخيوط تقطعوا من حاجة من درجه درجه. الحمد لله تنعطيو الانسان بحال مفرج داري، تنعطيه معلومات اللي غتكون في الاخر. ماشي انا الماديات تخليو اخر حاجه، حيت الماديات حقي ما تنسمحش فيه، تنربحوا بكل صراحه، ما ممكنش نسمح في حقي. ولكن انسان تنعطيك شنو غادي يجيك في الاخر زوين. الماديات تخليوها هي الاخر عاد نهضروا عليها، ولكن في الاول هو الحاجة اللي غادي تجيك مزيانه وغادي حتى في الاخر حتى تكون عندك واحد النظرة في الاخر كيفاش غتجي. ما عرفتش، واخا تنطراسي لك انا كروكي وتنوضح لك اكثر، كاين اللي مثلا ما تيقتنعش اكثر، ولكن في الاخر خصنا نحط لك انت فرحان وعاجبك الصالون. علاش؟ بالنسبة حتى ما عجبكش تا وما عجبش هذا وما كنتش انا مثلا في ال domaine ديالي تنعطي افكار وافكار ناجحة وداك الشيء، ما غاديش نوصل، ما غاديش نزيد القدام. الحمد لله بجود الله وبفضل الله وبفضل الناس اللي تبعونا وبفضل القنوات اللي عاونونا في الاول تطلعنا. بكل صراحة اللهم لك الحمد. ودابا الحمد لله، عشان نقول لكم انا تنصادقكم بزاف الحوايج، ماشي تنصادقكم دابا امام الكاميرا تنقول لكم نصادقكم على قبل هذه ولا هذه. انا تنقول لكم اللي كاين الارزاق بيد الله، ولكن انسان واحد الحاجة تنقول لها شنو كاين شنو كاين شنو كاين. والخياطه كما تنقول لكم، الخياطة الفرماجات الفينيسات الميطه فيها 7 متر ونص، اللي فيها ملي حيدنا فرماجات بقات فيها 7 متر ونص. ممنوع تكماش، تكماش ما نذكروش، ولا خط الميطه مرخيه مشكشكه ما يمكنش. الدور ديالي خصني كما قلت لكم نادي الواجب ديالي كما هو، وما تخرج من عندي الحاجة تخرج مراقبة ومفينيه وكلشي. وبين الفرماجه والماطله ما كاين سنتيم، واخا الماطله فيها 7 متر ونص ما كاين سنتيم خاوي بين هكا ولا زايد باش تبقى تكماش. داكشي الاضباط في العمل مني انا ومن الناس اللي خدامين معايا، من صفاء وزيد يوسف وزيد المجموع l'équipe كامل، ولفوا الخدمة ديالي اكثر تبارك الله من 10 سنين هما خدامين معايا. انسان ولينا عارفين خدمتنا كي دايره، خصها هي تشكرنا وتحمرنا وجهنا. الصالون الثالث كما قلت لكم، هذا الصالون الثالث ديال la cave اللي en face مع الكوزينه. هذا صالون درنا موبرا 3D اللي في الاول اللي كانت موبرا، كانت في الاول 3D، واخا قليله ولا قليله في السوق، شي حاجة اللي عملية 100%. والعود ديالو ال chêne massif بالنقشه، ودرنا فيه شوية ال patinage كحل باش يبين النقشه. هذا صالون هاد les côtés ات شميعات كاريين، النقشه بلديه ديال اليد، ماشي نقشه روبوله، النقشه ديال اليد ومبرة بلديه عاديه، ديك 3D اللي تنعرفوا شحال. هذا كما تنقولوا ثمنها رخيص ولكن عملها كثير. العمل ديالها بكل صراحة الناس عارفين، الناس المغرب بزاف عارفينها مجربينها قبل، صبان ورد وجلاس مع الرطوبيه، الراحة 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 التامه. هذا صالون ديال la cave درنا فيها rideau هنا ما كاين التلفازه، درنا rideau بلدي باش يجي ساهل في التصبين يتحيد، و panneau واحد décoratif باش يجي ساهل مسربي في التصبين بلا ما انسان يتكرفس ما والو. درنا واحد ال cendrier تما، وحده تحت وحده وحده هنا تحت وحده، وطابله carrée رجل بنانه، رجل بنانه ماشي رجل رقيقه، رجل تقريبا فيها شي 35 سنتيم، رجل خصها تكون عملية وصحيحه. هادشي تنقول لكم انا دابا، ماشي تنقول لكم على حسب الفيديوهات ولا اليوتيوب، ولا تنقول لكم شي حاجة اللي صادقة ومن القلب. انا اي فيديو اللي تشاركته مع الناس كاملين. تناقشوا معكم من القلب، والخدمة راه هي تتبين وتتشكر. احنا من خصنا ناديو الدور ديالنا ونشرحوا للناس اكثر اللي ما عارفينش بزاف في ال domaine وما فاهمينش بزاف ومهتمين بالصالون المغربي، تكون عندهم فكره. هذا côté يات الزربيه ديالو حتى هي بلديه، هذه خديناها من القراعه، والزرابي ديال الصالون الاولين مع طابيهم اللي معروف في درب عمر. هادشي الزرابي كما قلت لكم راه اللي بغاة موجود، خصنا نعطيكم نمره التليفون ولا ما عندناش مشكل. الزرابي هادشي كلشي موجود، خير موجود الحمد لله. انتوما باش ما نطولش عليكم، وفي الفرماجات ديالو خديت انا واحد اللوين من هاد الورده من ال vert eau، ودرت هاد الفرماجات من vert eau، خديت التوب بوحدو، عاد درت لهم matelassé بال carreau هكا بال éponge، matelassé هذا بال éponge باش يبقى يصبر الجلسة بزاف لحد بيت الجلاس هذا. وبالنسبة للكاريات هاد الثلاثة اللي هنا، باش ما تقولش لا بزاف هذا بيت الجلاس وشارجيتو، كاين بعض الناس يقول وبزاف هذا بيت الجلاس وشارجيتو بزاف بالكاريات. لا، هاد الكاريات كاينين شي 6 ولا ما شنو نزيدهم من عندي انا، لقيت التوب عندي زايد في المحل زدتهم من عندي، ماشي مشكل، باش تبان النظرة زوينة ويبان الصالون مهتم. هاد الساعة الانسان بغى يحيدهم، بغى يجلس راه يحيدهم. وطلع راه 75، انتم راه حاطين الخدادي والكالدوات وباقي l'espace فين يجلس الانسان. بالزربيه والطابيه، الطابيات الصغيرة هزناهم حنا، هاد الصغيورين هزناهم هنا على حساب الدخلة، عام simple حنا ما بقيناش نلقاهم في هاد النقشه.